الراديو 90 هواها مصري. ورجعنا لكم تاني في أجيال مع دكتور محمد رفعت وفاطمة مصطفى، ومكملين حلقة الأسئلة. يا دكتور، أنا ابني 1 و8 شهور بقاله فترة بيشخر وهو نايم، كان جاله دور برد وخف الحمد لله من حوالي شهر تقريبا، ومن ساعتها وهو بيشخر. الدكتور كان كاتب له نقط، هو كاتب اسمها اللي هي أيوة. اللي احنا بنسميها البيبي سلاين، الحاجة أيوة. اللي السهلة قوي للمناخير. المفروض ان هي تمنع الشخير لما ياخدها، بس لو ما خدهاش بيبدأ يشخر بالليل وهو نايم. لا، هو الموضوع هنا مش نقط بقى ولا حاجة يعني عارضة. هي الموضوع انه الشخير ده بيحصل نتيجة تضخم في النسيج المبطن لتجويف الأنف من الداخل، اللي هو فيما يعرف باللحمية، اللي هو واللحمية دي عشان بس الناس تبقى عارفة اللي هي اسمها الطب الأدينويد. مش في كل الأوقات دي بتحتاج العملية الجراحية انها تتشال بالمناسبة، يعني في ناس عايشة بيه عادي بالظبط كده. لكن دايما اللي بيحكمنا هنا هو درجة هذا التضخم. إذا عاق الطفل عن التنفس أو أصدر صوت، الصوت ده بيبقى المرحلة الأولى خالص، وخصوصا لو الطفل نام على ظهره. فمبدئيا لازم نعمل مراجعة عند تخصص طب أمراض الأنف والأذن والحنجرة لتحديد مدى تضخم النسيج ده واصل لغايه فين. انما لانه مؤكد ان في درجه ما من التضخم، هتتعالج بقى بنقط ولا بادويه ليها علاقه بالحساسيه ولا ايه، ده اللي هيقرره الطبيب اللي في التخصص اللي انا قلته. يومنا صلاح